عليكم، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم فيديو جديده غادي نهضروا فيها على هاد لي باسكيت هادو البويض. هاد السبرتيلات البيضين كلشي كيعجبوه بيسكو كيجيو مع بزاف ديال البيسات، واي لوك تيكون ناقص هو اللي تيقادو لينا، سواء ان لوك كلاس ولا ان لوك سبور ولا كاجوال، كلشي كيجيو هذاك. ولكن لو بروبليم هو انهم فيت في كيتوسخوا، وملي كيتوسخوا كيولي لو كونطرير، فعوض ما تيقادو لنا اللبسه وكتولي زوينه كيولي بان شويش قبيح، وما المهم ما كتجيش زوينه فريمون الواحد يلبس هاد السبرتيلات البويض الموسخين. اليوم غادي نوريكم كيفاش بشي حوايج بساطين نقدروا ننظفوهم ويرجعوا بشكلهم زوين، وكيفاش نحافظوا عليهم. خليكم معايا. اول حاجه بيان سور هو هاد لي لاسي هادو غادي نزولوهم. انا راه صافي اكس طون ما درت لهم لونتروتيان مع الكونفينمون مابقينا كنلبسو والو، دونك هي هذيك تفكرتهم قلت نيت ندير لكم عليها الفيديو. هاد لي لاسي بيان سور غادي نزولوهم. لي لاسي اييه كيدخلوا لا ماشين لافي، ولكن الا كانوا موسخين هما فيت في كيتوسخوا، راه سي با كيسيون ديال واحد نقي ولا ما نقيش، مي هاد الابيض دغيا كيتوسخ. دونك هاد لي لاسي قبل ما كنديروهم في لا ماشين لافي خاصنا حنا فيت في ندوزوهم. انا باش نوريكم كيفاش، حيت كاين اللي كيشد حتى لا ماشين تاع السبرتيله، راه ممكن كنحطوها في واحد تيكونوا واحد السورت ديال هذا ديال لي ساك كيدخلوا لا ماشين لافي، ولكن انا فريمون جربتهم ما تيكونش ان ريزولطا. شوفوا هنايا كيفاش غادي نوريكم هادشي كله كيفاش فاسيلمون ماشي يزول، وحتى هادو كيفاش يرجعوا بويض كيما كانوا. دونك غنخدموا على هادي ليسون هاد لا بير جوست ابري. لاستوس اي سي فاسيل، بيان سور اون فا ديبوسييري، نزولو الا كانت شي غبره ولا شي حاجه. وسورتو هاد لاستوس كتصلح للسبرديلات ديال الكوير. غادي نحتاجو تو سامبلومون دو كوطون، ولا هنايا انا عندي هادو ديال هاد لي كومبريس بحال هكا ديال ديماكيون. دونك غنزيدو شي حدات، وغادي نحتاجو دو لالكول. الكول انا عندي ديال 70، هو لو ميور ديال 90 ديال 90% تيكون بلوس افيكاس، مي انا نوريكم هيب ديال 70% وشنو غادي يعطي. tout simplement غادي on va imbiber هاد غنفزقو هاد القطن ولا هادو، وغادي نمسحو غير بشويش، ما نبقاوش كنفركو داك الفركه pour ne pas endommager. هانتوما شوفوا فاسيلمون، انا مازال يلا ما درت والو. شوفوا كي تيزول هذاك الوسخ كله. اي بورطون شتي هذا الوسخ هذا، عرفتي الا جيت نزولو بالحلفه، حيت شحال هادي كنت اللي كنبقى نزولو بالحلفه كتبقى كيفقسك، وحتى هذاك لو كوير ديالو كتخرج عليه بقوه الحكام. هانتوما شوفوا كيفاش فاسيلمون كيزول هادوك لي طراس ديال لا بوسيير وديال هذا، راه في الزنقه عادي ما يتوسخوا، سورتو ايامات الشتاء الا كانوا ولا شي حاجه. انا وريتكم هنايا شويش ومازال ما عاد نكمل. شوفوا شتيو، غادي نوريكم عاوتاني انا عاد باش نكمل بيان سور باش ما نطولش عليكم لا فيديو بزاف، ونوريكم لو ريزولطا فينال. حتى بحال دابا شوفوا هنايا لا سيميل، شوفوا هنايا كي تتولي. هذا عاود مع الوقت صافي، انا راه صافي اكس طون ما عندي هاد لي باسكيت هادو. كنمسحوهم مزيان. هانتوما الا بان لكم راه هكا تقادت. شوفوا عاود هنايا، انا قلت لكم هو كان احسن نستعملوا سميتو الكول ديال 90% هو اللي كيكون زوين. دونك هانتوما شوفوا، جيسبر كو تيبان لكم. انا نوريكم بحال دابا هنايا راه باينه بزاف. شوفوا هنايا كي داير. ها انا غادي نعاود حتىكم. لا هاد القطن صافي راه مر. غادي نعاود حتىكم نصوب هادو هاد لا زون اللي وريتكم. هانتوما شوفوا شتيوا كي عامله، غادي فاسيلمون
هذاك لو كوطون اللي درت فيه الكول. هاد شفتوا كيزول بسهوله. دونك انا غادي نكمل لي باسكيت وباش نوريكم لو ريزولطا فينال باش ديال لا بروميير ايتاب، باش غادي نوريكم المرحله الجايه شنو هي. بحال دابا شوفوا هنايا هاد لي بارتي هادو انا غادي ناخذ هذا ديال المانيكور، غادي ندير عليه هاد القطن هذا، غادي نلوي عليه بحال هكذا. كاين اللي غادي يقول موسوسه وكتبغي مي كنبغي زعما نحافظ على الحاجه كيما شفتها النهار الاول ما كنشيل فيها الوسخ داك الجواي هذوك. هانشوفي باش نوريكم، هذا راه فيه الكول، هانشوفوا هاد فاسيلمون. شوفوا الوسخ كي تيزول، شتيو شكيلا تيولي زوين، حيت هاد لي بارتي هادو هنايا صعابين باش يتمسحوا. هانشوف بحال دابا عاود هنايا ها هي هادي. دابا نكمل انا هاد الجهه هادي. شوفوا هاد الجهه راني ديجا صوبتها، هانتوما شفتوا كي جات. نوريكم الاخرى باش تعقلوا عليها كي كانت. صبر نشوف كي نديرها. هاد شفتوا هادي، شوفوا ها هي دي الاخرى كي كانت. جو كوا يبان لكم الفرق، سمحوا لي. ولا كوم سا وي كوم سا سي كلير. شوفوا هنايا من بعد ما مسحتها وهنايا كي كانت. دابا غادي باش نكمل لا فيديو غادي ندوزو لا دوزيام ايتاب كيفاش نحافظوا، حيت هو الكول بحال كينشف الجلد هذا. غادي نوريكم كيفاش باش نحافظوا عليه، وغادي نوريكم هاد لي لاسي بيان سور حتى هما كيفاش نديروا ليها. دونك هي ليتاب سويفونت اللي غادي ديروها، هو غادي ناخذوا من بعد ان ديماكيون حليب، هو حليب ديماكيون للوجه ولا اون كريم. شتي انا بحال دابا كنمشي نشري هادوك لي كريم ميتسالو ليا دابا، هادوك لي كريم اللي تيكونوا رخاصين، دوك اللي كتلقاهم مال المكياج رخيصين، دوك لي كريم ديال 5 و10 دراهم. طبيعه الحال دوك ما صالحينش للوجه لا شويه ولا بزاف. كناخذهم كيصلحوا بزاف ديال الحوايج ديال الدار، منهم هذيك الوصفه اللي كنت وريتكم كيفاش نمسحوا هذوك الرتاحات ديال الضو، ولا هذيك الوصفه راه كتصلح حتى الالكتروميناجي. دونك هنايا درت شويش ديال لا كريم في هذا القطين هذا، وباش نمسح به هاد لي باسكيت pour donner l'éclat و en même temps حيت هادو ديال الجلد خاص الواحد يحافظ على داك الجلد ديالهم. كتبقى هذيك لا بريونس كيما وريتكم بهذيك الحليبه. قلت لكم سواء ان ديماكيون لي ديماكيون ولا اون كريم، دوك لي كريم الخاصين. وكنمسحوا هاد لا جونكسيون هادي، ما نساوش هاد لي بارتي كلهم. جيسبر كيكون كيبان لكم الفرق ديال كيفاش كانت وكيفاش ولات. بالنسبه لي لاسي قلت لكم هادو من واخا كنتصبنهم في لا ماشين لافي، ديزولي واخا كتصبنهم في لا ماشين لافي ما كيخرجوش. فشنو غادي نديرو هنا دوك لي لاسي درتهم انا هنايا في هذا فيه شويه ديال الصابون ليكيد والماء سخون وجافيل، وكنخليهم فيهم حيت كاين واخا كندخلوهم لا ماشين لافي ما تيخرجوش هما هادوك. ولي باسكيت واخا تمسحوهم يوليو زوينين، الا كانوا هادوك لي لاسي باينين موسخين ما كيجيش زوين في المنظر. دونك هنايا ملي غادي نصبن هادو غادي نوريكم النتيجه النهائيه. نوريكم حتى ماشي سفرديلات البويض، بارفو كتلقى دي شوسور عندهم هاد لا سيميل بيضاء، راه حتى هي الا كانت مسخه ما كتبقاش زوينه كيما النهار الاولاني. دونك نتوما باش تشوفوا فيها راه نفس الطريقه الكول وهذا وتنمسحوا فاسيلمون. هنشوفوا فاسيلمون كتزول. هانتينا بدا تيبان لكم الفرق.
شوفوا هنايا كما كتشوفوا انا صوبت هاد الجهه هذه ديال هاد لي باسكيت. شوفوا حتى هنايا بارابور على كي كانت وكيفاش ولات. هاد الشيء هذا راه ماشي وسخ، ولكن حيت الكوير مع المده عادي كيبدا يتقشر. لي لاسي ها هما هادو صبنتهم بعد ما درتهم تماكين. هنا مازال ما دخلتهم حتى سميتو حتى لا ماشينه لافي. خليتهم في جافيل والصابون والماء سخون وراهم ديجا خرجوا. شوفوا الاختلاف ما بين جوج ديال السبرتيلات. ما بغيت نبين لكم. دونك نتمنى يكون كيبان لكم الفرق ما بين هنايا كيفاش كانت و كيفاش ولات. بطبيعه الحال غادي نقول لكم الى عجبتكم لا فيديو ديال اليوم ما تنساوش ديروا جيم وتابوناو في لاشين ديالي. شكرا بزاف على المشاهده والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.